السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نشرح لكم درس ديال كيديروا تخيطوا فراشة. بالنسبة دابا رمضان مقبل، الله يدخلوا علينا بالصحة والعافية. اللي بغى يفرح براسو يخيط ليه شي فراشة للدار يلبسها نهار العيد ان شاء الله. نوريكم الطريقة سهلة. اللي عنده شي توب كان عنده يحاول يجبدو ويشد الثوب ديالو. يعني غنوريكم كيف ديروا تفصلوها بطريقة سهلة بلا ما تديوها للخياطه لا حتى حاجة، حيت الفراشة اسهل منها، ما كاينش شي حاجة اسهل منها. تشدوا الثوب ديالكم غادي ديروه على الطول، وتشوفوا لا عندكم شي فراشه قديمة ديال الامهات ديالكم، ديال خوتكم، ديال العائلات ديالكم، تحطوا الثوب هو الاول تحت وتحطوا الفراشة ديالكم الفوق، وتحاولوا تقطعوا قد هذيك الفراشة اللي عندكم. تاخذوا العرض ديالها الطول ديالها، الا كانت تقيسوها تشوفوها الا جات قدكم هي هذيك، الا ما جاتش قدكم غتحاولوا تنقصوا ولا شي حاجة. المهم غتشدوا الثوب ديالكم غديروه على الطول بحال هكا على الطول. نعتبروا هذا هو الثوب التحتاني، انا دايرة la nappe لتحت بيضة، نعتبروا بان هذا التحت هو الثوب. غتحطوا الفراشة الثوب لتحت والفراشه ديالكم الفوق، وغتحطوها على الجنب، يعني بحال هكا على الراس، يعني هكا الثوب. تحاولوا تقوصوا العنق بحال هكا، يعني الانسان ما كان لاش يديها الخياطة يخيطها، يحاول يفصلها لراسو، وعاد ديك الساعة الا بغى يديها الخياطة يخيطها، وياخذ العرض ديالها، العرض والطول وكلشي. الا جاكم الثوب ناقص مثلا، ما في ناقص وما فيهش المنكب، غادي تشدوه ديروه على العرض ديالو. المهم نتوما غادي تشوفوا اللي جاكم على الطول غديروه، جاكم على العرض غادي ديروه. وغتحاولوا منين الا كان على الطول راه ما غاديش يتفتح من الكتاف، ولا كان على العرض راه ضروري غادي تفتحوه من الكتاف، ولا تفتحوه من الكتاف من هنا تفتح من الكتاف ماشي مشكل، يمكن لكم تلاقيوه بالخيط بالماكينه، حيت ضروري ها فيه الخياطة ضروري تتقطعوا الثوب من هنايا، تلاقيوه مثلا بالماكينه وتحدوه، او ديروا عقيقة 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 عقيقة، هذاك العقيق الرقيق، وتتغلقوا هذاك الخياطة اللي عندكم. المهم غتحطوا الفراش الثوب لتحت والفراشه فوق منه، وغادي تحاولوا تعبروا مزيان بحال هكا، وتقادوا الفراشة ديالكم، وتقطعوا الطول وتقطعوا لكم العرض على حسب الكمام ديالكم. جاكم نصكم بغيتو ديروا نصكم ديروا نصكم، بغيتو ديروا اكثر من نصكم راه على حسب العرض ديال الكمام من الفوق، على حسب الكتاف، وغتهبطوا لتحت على حسب الطول ديال الكتاف ديالكم. وغتجيو للطوق ديالكم، هو اللي صعيب هو ال col، ماشي صعيب تسمعوا صعيب صحابكم صعيب. تتشدوا ال col بحال هكا، كتقوصوا شوية الرقبة من اللور، شوية من الرقبة من اللور، ما فيهاش بزاف، شوية كتهبطوا صافي، وكتحلوا col V ولا كتحلوا داير اللي بغيتو، وكدوه الخياطة وتخيطها لكم بالماكينه، وتشريو الدونتيل. هذا عيد دونتيل، هذا عيد دونتيل مخيطه انا تاني انا مخيطه ما والو، كنفصلهم على راسي، يعني كندير الطريقة اللي كنقول لكم، وتلبسوا حويجاتكم ان شاء الله الى سميتو. وكتشدوا الدونتيل، او هذا عيد دونتيل مضوبله على ثلاثة، هو اصلا فيه هذا الحجر، الدونتيل كيتباع فيه هذا الحجر، مضوبله على ثلاثة، يعني غير قدام اللور راه ما كاينش، غير الوجهيه، غير الوجهيه اللي كتبان، والكمام راه ما فيهمش، يعني الكمام راه ما فيهمش. بغيتو ديروا فيهم راه كتهبطوا تاني الدونتيل تاع تحت. وبالنسبة ملي كتلبسوها راه كتقيسوا شحال عندكم في الصدر، العرض ديال الصدر ديالكم صافي، من هنا كتهبطوا بالماكينه بحال هاد الطريقة. كتجيو مثلا هنا كتشوفوا شحال عندكم في الصمطه ديالكم، كتزيدها واحد شوية، واحد الصبع مثلا ولا سميتو، كتقادعي بالشوكات، ديري غير الشوكات وقيسي وشوفي العرض ديالك. الا جاك هو هذاك كتشدي الماكينة كتعطي لمولات الخياطة، كتطرق لك الماكينة من هنا، يعني ما غتفوتش معاك 10 ديال الدراهم. المهم غتفصليها انت، اما لا عطيتيها فصلتها لك هي وخيطتها لك هي ودارت لك كلشي ليه هي، راه غادي تقام عليك شوية غالية. يعني الانسان ما كاينلاش يفصلها لراسو، راها ساهله، يعني على العرض، ها نتوما على العرض كلها عريضة. وكتجي الخياطة عي من هنا ومن الكتيفات وصافي. وانت ديك الساعة منين تجيبها مع مولات الماكينة تحاولي تدوري لها هذا عي بيدك، عي باليد، وقاديه بالخيط من التحت وصافي. حاولي تدوبلي الخيط على 4 باش ملي تخيطي راه ما غاديش يطير لك. ودي عاوتاني دوبلي عاوتاني السينته ديالك، عاوتاني ديها ودوبليها. بغيتي تحلي الخياطة اللي خيطات لك مولات الماكينة تحليها من هنا وتدخلي الدونتيل ديالك ما بين الخياطة ثاني، كتجي لهنا كتخيطي بيديك، كتخيطي هادي ها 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 تدوبليها. المهم هادي خياطة ديال اليد، ما كاينلاش الانسان، هادي عيد ديال الصيف. انا مخيطه مع راسي. كذلك اللي بغى يدير هاد الطوق، هذا عيد ديال الصيف، عيد ديال الخيط باردين وصافي. اللي بغى يدير هاد الطوق ثاني، هذا كتشدي ثاني كتقوصي على التحريفه هنا وتتهبطي، تتهبطي على حسب الصدر ديالك، يعني باش ما يبانش الصدر كله تتهبطي شوية. وكتشدي ثاني الدونتيل، هذا عاد دونتيل ثاني، وانا زايدة له هاد الحجيرات ها هما، هاد الحجيرات وهاد الوريدات زايداهم. اما هو دونتيل وكا داير كيتباع، وانا دايرة له هاد الحجيرات وهادو كنخيطو مع بوحدي وكنلبسهم بلا خياطة بلا والو. يعني اللي بغى يلبس راه ماشي ضروري خياطة. دايرة هذا من هنا مقطع الدونتيل على حساب سميتو، هابطة ثاني. المهم هذه راه بوحدها، وهذه تتجي فوق منها. منين تيشاط ليا شاط ليا الطرف زدتو هنا، يعني راه ما دايراش انا في الكمام تاني، راهم كاع محدين. نتوما راه كتجي زوينة ها simple. الخياطة غتفصلها لك بشحال؟ ب10 دراهم، يعني تفصليها انت وعطيها لها هي عاد طرقها لك بالماكينه ب10 دراهم، غتقام عليك رخيصة. وصوبيها لراسك الا عندك هادشي في الدار ولا عقيق، باش ما درتي ب cordon بعقيق باي حاجة تزوقيها لراسك في الدار تقام عليك رخيصة. ودايره واحد شوية في الصمطه انا هنايا نسيتو، كان شاط ليا وزدتو هنا في الصمطه، درتو في الصمطه هنايا، درتو في الصمطه هنا. وما اصلا هاد الفراشات تيجيو شوية عراضين، يعني انا راه واخا مخيطاها راه تجيني عريضة هكاك، راكو عارفين بنادم تيصيف فيهم، يعني انت كل حال سخون راه ضروري كتلبسيها انت راه عريضة وانا رقيقه هكاك كنلبسها في الصيف كتبرد عليا، يعني باش كتجيكش مزيره باش تلقاي كديري تزيدي وكديري سميتو. كذلك هذه انا مخيطاها تاني لراسي، واخا راه ما واخا انا قلت لكم راني ما مخيطه ما والو، ما انا كندير عشويه شوية الرانده، ما خياطة ما والو، ماشي تسمعوا راني مخيطه يضحكوا راني خياطة، ما قارية فصاله ما قارية خياطة، غير راسي كنخيط هادشي في الدار عبيديه. هذه كذلك انا مفصلها راسي تاني، قلت لكم تتشدوا عيدتو وكتحطوا فوق فراشه من فوق وتتقطعوا عليها وتطرقوها بيديكم، الا عندكم الماكينة تطرقوها بالماكينه، ما عندكمش تديها للخياطه تتقولي لها طرقيها ليا تطرقها لك ب10 دراهم. انت ما تقوليش الخياطة راني غنصاوبها وراني غنقادها، كطرقها لك ب10 دراهم، كتجيبيها انت كتشري هذا اش كيقولوا ليه الدونتيل ولا الجوهر ولا باش ما بغيتي تخدمي، ولا السينته ولا هذاك العمارة، كتباع العمارة بالمترو اللي بغيتي. هانتوما تدارا دونتيل، هانتوما هذا دونتيل عريض وانا مضوبلاه، وانا مضوبلاه، مرة عطية وجهه هك، مرة عطية وجهه هكا، مرة عطية وجهه هكا، يعني مقابلهم انايا ها الخياطة مقابلهم تيبان بحال اللي دونتيل عريض، راه ما محدداش. هانتوما دايرة لها هاد الغريضات هنا. كذلك هذا راه دونتيل، هذا راه دونتيل، اي هذا حيت فيه المكاب راني محيده المكاب ديالو، مكونة بهم هاد الوريده جات هنايا، وهاد الوريده جات هنا، وهاد الوريده كذلك جاية هنا، راهم جايين في الصدر، راها جاية انيقه، اللي شافها يقول لك شي معلمه كبيرة اللي خدمتها، واني انا هي بوحدي درتها في الدار. والخياطه كذلك قلت لك تتشوفي العرض ديال الكرش ديالك، وهذه انا مدورها كاملة ها نتوما كاملة دايرة بالدونتيل، الدورة كاملة بالدونتيل. هاد الدونتيل كيجي شوية زوين ويني شوية ثقيل. هانتوما راه كلها مدورة الدورة ديالها، حيت انا كندورهم من التحت باش ما كيبقاوش ليا دوك الجلايل في القنوت هابطين زعما كيتجرجروا في الارض، كنديرهم دايرين. هانتوما راه شي مطرقه بالماكينه، هذا مطرقه بالماكينه. ويني بالنسبة للمكاب حيت بزاف المكاب والماكينة ما غدوش ليا فيهم، راه مرة كل مكب كنشدو بالخيط، كل مكب كنشدو بالخيط. هانتوما باش المكاب ما يتحركوش من بلايصهم. هانتوما كاملة دايرة بالدونتيل، هانتوما كلها دايرة بالدونتيل. كذلك هذا الثوب جاني ناقص، ماشي مشكل يجيكم ناقص، جاني ناقص ملاقيه له الكتاف ومدوزه عقيقة عقيقة. هانتوما كيبان لكم العقيق، مدوزه عقيقة عقيقة، ماشي مشكل، كتحددوها عاد تديروا لها العقيق باش تجي متنيه. هانتوما المهم راه الفراشة اسهل منها ما كاينش، كتحاولي تقطعي بالمقص على حسب داك، على حسب ديك القندوره اللي غادي تفصلي عليها. هانتوما كذلك هذه اللي شافها غيقول لك شي خياطة كبيرة اللي خدمها، يعني اي وحده واخا ما معلماش الخياطة واخا ما تتعرفش يمكن لها تقطع بالمقص، تشد المقص وتقطع الطوق ديالها وتسميتو. حتى هذه كذلك مطرقه بالماكينه وملاقيه من هنا، حيت الثوب تيجيني ناقص، حيت التفاصيل كتشريهم كتلقيهم ناقصين. بالنسبة حيت جاني الثوب ناقص نزايده فيها هاد شوية باش دايرة هاد ديال الكمان باش تيجيني هنا تتهبط ليا لهنا. اللي بغى يطول هنا راه غادي يزيد لهنا، اولا كان الثوب عندو العرض راه الراس بلا ما تزيد حتى جي تزيدي هادي، راه الثوب تيكون طويل من هنا، يعني كيعطيك داك الطول ديال الكمام. كذلك هاد الكم حتى هو صافي مخيطه في الجناب خياطة simple. هانتوما وهذا عشاريه تاني مشري راه كيتباع يمكن لك تلصقيه، كيتباع شي 1800 واقيلا، شي 1800 ريال باش شارياه. ها زوين. هانتوما جاني مناسب حيت هي قهويه، جاني مناسب هذا في القهوي لقيتو 1800، ما بغيتش هو اللي لقيت عند مول الحانوت شريتو، كنلبسها بحال هكا كان شي عيد ولا كان شي غدا عند شي حد ولا، المهم كتجي انيقه زوينة مخيطه باليد بحال اللي راكي دافعه عند شي معلمه كبيرة. هانتوما راه كتجي زوينة، راه الكاميرا ما عطيهاش حقها في التصوير. هانتوما وهذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، قلت نغير لكم شوية، نعطيكم شوية الحماس باش اللي عنده شي تفصيله ينوض يخيطها، يفصلها ويخيطها. ولا عجبكم هذا الشيء ديروا لي like و abonner، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.